بصوا دي مخططات يدويه يا جماعه، اكيد مخططات يدويه من اكتر من 200 سنه. من 200 سنه، تخيلوا. على ورق ايه؟ الورق ده ورق ايه؟ ورق كتان. انا مش معلش يعني هنخرج بس شويه كده عشان هو طبعا محتفظ بكل الحاجات دي، علشان طبعا لو خرجها هتتبهدل منه جدا. اهو ورق كتان، ورقه تخينه جدا وجامده مش ضعيفه. وعايزه اقول لكم انا مش مصدقه ان انا شايفه مخططات يدويه بالجمال ده. شايفين جماله؟ من اكتر من 200 سنه. عايزه اقول لكم انا عامله لكم مفاجآت كتير جدا جدا مش هتتخيلوها بجد، والله والله فعلا.